بسم الله الرحمن الرحيم. انا جبت اللي فيه زبونه عايزه ارانب شغاله، انا جبت لها 3 حتت دكر اللي هو البني ده، وادي انتايه جنبه اهيت، ودي انتايه كمان اهي البيضه الكبيره دي. اما الصغير ده دكر شامورت. ما شاء الله 3 ارانب شغاله، وما شاء الله دي كرومي ابيض، رقدهم انتخ ازاي كل وشبع بقى ورقد. وما شاء الله ديك بلدي شامورت اهو، وبط بلدي سايبهم كده يضربوا في الشارع ما شاء الله. وده كروز، استنى يا وز اما اصورك والنبي. اقول له قدام ده اللي فيه ابيض على رصاصي ده ما شاء الله. وعندي كمان فراخ بلدي بياضة ما شاء الله، شوية برابر زي العسل. عليكم السلام. والديك في وسطهم عشان يبقى البيض بتاعه ملبس ما شاء الله. وكمان ديوك بلدي فلاح، وبط فرنساوي. البط الفرنساوي ده شقاوي عمال يضرب في البط البلدي ما شاء الله. شوف هاي تضرب برضه الفراخ ولا ايه؟ وادي فراخ كمان اهي متعددة الاشكال. وكمان في بط بلدي ده دكر و3 نتي ما شاء الله. اللهم صل على النبي. دي لحظة تانية كده ايه مع الحاجة بتاعتنا كده ما شاء الله. وشوفوا الفراخ اللي على الارض، عسل ابيض بالصلاة على النبي. البط كمان والوزة والديك الرومي عشان ابقى متعددة الحاجات قدامكم. الارانب طبعا شفتوا